سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ووصفه جديده. كانت بقات لي شويه ديال ورقه البسطيله من البريوات اللي كنت قدمت معكم ديال الدجاج، وما بغيتش نضيعها وقلت ندير بها واحد الوصفه تكون سريعه جدا. فغندير بها مربعات او بسطيلات على شكل مربع من الكفته والخضر. لهاد البسطيله غنحتاج فلفله مقرده بالشكل الطولي، حمراء خضراء، شويه ديال المعدنوس غير المعدنوس، شويه ديال الثومه، طريس ديال الثومه، نص طريس ديال الثومه، بصيله وحده مشلضه. غنحتاج الكفته على حساب بطبيعه الحال المتوفر والموجود. انا ما غاديش ندير هذه كلها، غندير جزء منها. غنحتاج شويه فقط ديال الشعريه الصينيه او لا فيرميسيل، ما غاديش نكثر، غادي ندير فريمون شويه. بالنسبه للتوابل غادي نحتاج تحميره، ايضا غنحتاج البزار، شويه الكمون، شويه الملحه، زيت البلديه باش غنشحر هاد المكونات، شويه ديال صلصه الهريسه من طبيعه الحال. وهذا ما كان. غادي ندير شويه ديال زيت البلديه كيف كتشوفوا معايا هنايا. غادي ندير واحد قيمه ديال واحد المعلقه حتى جوج كبار، وغادي نخلي هاد المكونات كاملين كيتشحروا. من بعد ما يتشحروا عاد غادي نضيف عليهم التوابل اللي هما الكمون، التحميره، البزار، الملحه، وشويه ديال الهريسه. وحتى يطيبوا مزيان نضيف عليهم شويه ديال الكفته ونخلط. في الوقت اللي غادي ندير الفيرميسيل كيترقد في شويه ديال الماء سخون كما جرت العاده. اذا البنات كيف كتشوفوا معايا، ها هو عندي هنايا البصله مع الشرائح ديال الفلفله وديال الفلفله حمراء وخضراء والمعدنوس، ها هما كيطيحوا. الا كتشوفوا معايا هنايا الفيرميسيل انا درتو في الماء طايب، ما درتش كميه كبيره، درت غير شويه كيف كتشوفوا معايا. خليو هادو حتى كيطيحوا مزيان. عاد غنزيدوا الكفته، التوابل، وشويه ديال الهريسه، ومن بعد نصفيو الفيرميسيل ونزيدوها حتى هي عليهم ونعمروا. هادو من اسهل انواع البسطيلات اللي ممكن انهم يداروا حتى لاخر لحظه. يجي عندك شي ضيف تكون عندك الورقه كاينه وما كياخذوش وقت بزاف، لان معروف على ان الكفته كطيب دغيا، وكيجيو من ألذ ما يكون، وفيهم خضار صحيين على فكره. انا بعض المرات كنزيد فيهم حتى خيزو والقرعه محكوكين. هانتوما البنات، هنا من بعد ما طاحت الخضره ديالي انا زدت الكفته وزدت التوابل. دابا غادي نزيد واحد عصيره صغيره ديال الهريسه. انا كيعجبني الحار، شوفوا غنحرك مزيان وغنخليها التوابل تدخل مع بعضياتها والكفته ديالي تزيد تشحر. البنات هذا هو الشكل ديال الحشوه ديالي من بعد ما بردات. تقدروا تزيدوا فيها الشامبينيون الا بغيتو، سواء المعلب او طري. تقدروا تزيدوا فيها اي حاجه نتوما كتحبوا انها تكون موجوده في الحشوه ديالكم. انا هذه الفكره، وكيبقى بطبيعه الحال البقيه عليكم. اذا هنا غادي ندوز ناخذ الورقه ديالي كيف العاده. الورقه راها موجوده في القناه الا بغيتو تصايبوها، ما بغيتوش تشريوها، بغيتو تشريوها فلكم كامل. غادي نقطع الورقه ديالي على جوج بالنصف بحال هكا. ناخذ النصف نحطو من هذه الجهه هذه، وناخذ غنجيب واحد الطبسيل او اي سيبور، احسن يكون سيبور خاوي بطبيعه الحال، هو غير باش ناخذ به يعني لا فورم ديال المربع هكا. اللي عندكم بطبيعه الحال السيبور يكون احسن. نضع شويه الفرماج من الفوق الا بغيتو، ما بغيتوش بلاش. كنجيب هذا الجانب هكا، وهنا كيخصنا نستعملوا الماء والدقيق اجباريا، يعني ماشي ما عندناش هنا يعني اختيار. او كديروا بحالي، انا كندير خليط فيه بيضه وكاس لارب ديال الحليب ومعلقه كبيره ديال الزيت بحال هكا. وكنجيب الفرشه ديالي او الفرشه ديالي عفوا، كندهن هنايا، كندهن هنايا، كنرد هذا هنا بالشكل، كنرد هذا هنا عندي هذا شويه هكا، نحاول نسدو
باش ما يتحليش في الطياب. بهذا الشكل ندهنها مزيان. شوفوا معايا ندير شويه ديال الحشوه ديالي. بغيت نضيف هذا كنضيفو، ما بغيتوش ما كنضيفوش، يعني كنهضر على الحليب على الفرماج عفوا. كنجمع بهذا الشكل هذا، نجيب الخليط ديالي اللي هو اللي كيقبط لي بطبيعه الحال، او ديروا الماء والطحين حتى هو ممكن. تنلمضو مزيان تنسدو بهذه الطريقه باش كنحصلوا على المربع ديالنا. متعمروهمش بزاف باش ما يجيوكمش صعابين في الخدمه. تمار يكونوا شويه، وماشي كيف تصايبوهم تدخلوهم الفران، لا خليهم جلسوا واحد الساعتين على الاقل باش يشربوا، ما كيبقاوش دايرين، كيبقاوش ميدمين، تيبقاوش فازقين. حيت ملي تيبقاو فازقين يدخلوا الفران عفوا تيخرجوا ما تيبقاوش مقرمشين. هادشي اللي كتشوفوا اسود راه غير قزبر معدنوس ولي خدا داك اللون. عاوتاني غادي نديرو بحال هكا هكا ندهنو هكا. يعني تقدروا تخرجوا منهم الاشكال اللي بغيتو بحال هكا. انا غنستمر حتى نكمل ونتلاقاو. اذا البنات من بعد ما كملت التعمار ديال البريوات ديالي على شكل مربع كيف كتشوفوا، غادي نخليهم كيطيبوا، ومني عفوا غادي نخليهم كيرتاحوا واحد الساعتين، عاد غادي ندخلهم بين ما نشفوا مزيان نقيسهم نلقاهم ناشفين، عاد ندخلهم ندهنهم عاوتاني بهذا الخليط هذا اللي هو ديال البيض والزيت والحليب، ونعاود ندخلهم كيطيبوا باش يجيو مقرمشين من برا. التزيين كيبقى اختياري، تزينوهم بالحامض، تزينوهم بالفرomage، تزينوهم بالزيتون، تزينوهم باش ما بغيتو. التزيين تيبقى اختياري بطبيعه الحال. اذا نخليهم ينشفوا ندخلهم الفران ونتلاقاو في الشكل النهائي. البنات الغزالات حبيباتي، هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات او عفوا البسطيلات المربعين ديالنا بالكفته والخضر. كيجيو رائعين جدا، الشكل ديالهم فعلا مميز وبساطين وسريعين في التحضير. كنتمنى ان شاء الله الرحيم انهم يعجبوكم وينالوا الاستحسان ديالكم. كيجيو مقرمشين، سمعتوا الورقه كيفاش دايره، كيجيو رائعين طايبين ومحمرين مزيان وديك الحشوه اللي فيهم كتجي رائعه وما كيجيو شيء مزيتين. شوفوا معايا كيفاش كيجي الشكل ديالهم ولا اروع. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم انكم تجربوهم وينالوا الاستحسان ديالكم. والى عجبوكم كيف العاده ما تنساونيش من اللايك وايضا من الانخراط بالقناه، بالضغط على الزر باش القناه ديالنا تزيد يوم عن يوم. كنبغيكم بزاف، كنشكركم بزاف، والى لقاء قريب بحول الله.